تفضل بزيارتنا في بلا كافيه. استوردنا أفضل أنواع البغلاوة والحلويات العربية من أفضل الأسامي وأشهرها على الإطلاق من الأردن والإمارات. من الآخر كمية محدودة عشان العيد بإذن الله على الأبواب، وشي من الآخر تستاهله يا زبوني العزيز. تفضل عندي في كوفي شوب وحلويات بيلا.